Hey, y'all, come look at this. في المباراة دي نحن حنلعب بتشكيلة 10-0-0. يا زول. ودي تشكيلة من اختراعي أنا شخصيا. ليه بس؟ لازم تلتزموا بها تمام. زول برا خط الستة بتاعنا ما عايزه نهائي، يعني ما حنهاجم ونغلب ونشيل الكاس يا كوتش؟ انت يا زول جاي الكورة جديد ولا شنو؟ اديه يا اخي. ومن 200 نحن بنلعب عشان نشيل كاسات كمان. Wow, اوعك تجيب اسم الكاس ده على لسانك. نحن بنحاول بنطلع باخف الهزايم، بس من الله خلقنا ودي كورتنا. يا اخي ده يقولوا لي شنو ده؟ جايين معايا انا عايزين تقولوا لي نشيل كاسات وفوز وكلام فارغ. اقعد تحت، ما تخربوا سمعتنا عليكم الله يا جماعه. تشي. ده كلام فارغ ساكت.